السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير. في الوصفه ديال اليوم غادي نشوفوا واحد عشاء خفيف، اولا ممكن دابا في رمضان نديروها في الفطور، ولا ممكن حتى الغداء، علاش لا. في هذه الوصفه غادي نحتاجوا بطاطا اللي غادي نسلقوها في شويه ديال زيت العود ومليحه، ومن بعد نعمكوها مع فروماج. غادي نحتاجوا فروماج اي نوع متوفر عندكم. غنحتاجو كفيته، غادي نحتاجو بصيله والفلفله باللوان، اولا ممكن ديروا غير الفلفله خضراء اللي ما متوفرش عنده الالوان. غادي نحتاجو فروماج غابي في الاخر فاش نساليو نبغيو نخشيوها تكراتينا. وغادي نحتاجو واحد الحبه د مطيشه على حسب لا كونتيتي اللي عندكم. انا حيت غادي نديرها غير في دوك الطويجنات الصغار بحال اللي كنصاوبوا فيهم باستيشو، دونك غادي نحتاج غير مطيشه وحيده اللي غيديرها في المول ديال الكراتان الكبير، يشوف على حسب العدد الافراد اللي عنده. غادي نبداو على بركه الله. غادي نديرو البطاطا تسلق كما قلت لكم، غنسلقوها غير بشويه ديال زيت العود ومليحه. ممكن اللي بغى يدير حتى الابزار دابا ممكن يديرو. فوالا غندير زويته، غنخليها طيب وغندوز نشحر البصيله ديالي. فوالا غادي ناخذ مقيله، غندير فيها البصيله، غادي ندير معاها شويه ديال زيت العود ومليحه والابزار وشي شويه ديال الثومه غبره، اولا الثومه واحد ريس ديال الثومه محكوك، على حسب الرغبه ديال كل واحد وعلى حسب كل واحد شنو متوفر عنده. صافي غادي نحركوهم وغادي نخليوها حتى هي تشحر لينا مزيان، وعاد نرجعوا معكم. فوالا انا درت ثومه غبره، صافي غادي نخليها تشحر. وكما كتشوفوا هي البصله ديالي دخلها طيب. دابا غادي نزيدوا الفلفله، كما كتعرفوا الفلفله ما كتاخذش الوقت بزاف باش طيب. صافي غادي نحركها مزيان، غادي نخليها حتى هي اون فوا يبدا يدخلها الطيب. غادي نزيد الكفيته اللي عندي، ومن بعد ما طابت ديك الفليفله دابا غادي نزيدو الكفته. وكما كنقول لكم دائما اللي الكفته ديالو كيجيبها من عند الزرمه بالزراج، يدير شويه ديال الثومه معدنوس، القزبر يابس، شويه ديال الكمون، مليحه والابزار، وشويه ديال السكينجبير. واللي كيجيبها مبزره ما يحتاج، صافي غير ديك المليحه والابزار والثومه اللي دار في الاول راه كافيين. صافي غادي نبداو نحركوها على هاد الطريقه، نخليوها طيب. فوالا من بعد ما بزرت انا الكفته ديالي، دابا غادي ندير شي شويه ديال لاصوص طوماط. ممكن اللي ما كيبغيهاش يستغنى عليها، لحقاش مازال غيدير مطيشه من الفوق. ومطيشه كنديروها في بلاصه البيشاميل. بالنسبه للناس ما كيبغيوش البيشاميل، داكشي علاش غنديروا دوك لي زيرونديل ديال المطيشه وغادي ندخلوها للفران. صافي غنديروا ديك لاصوص طوماط ونحركو ونضيفيو عليها، حيت كما كتعرفوا الكفته راه دغيا كطيب ومازال غادي تدخل الفران. وغادي نزيدوها دابا هذاك لو فرomاج بلون، اولا ممكن تستعملوا اي فرomاج، اي نوع ديال الفرomاج نتوما عندكم. وممكن تستعملوا غير لا فاش كيغي اولا جبلي اولا اي نوع ديال الفرomاج متواجد عندكم في الدار. صافي وغادي نحركو مزيان وغادي نضيفو عليه.
دابا غادي ندوزو نصفيو البطاطا ديالنا وغادي نديروها في شي بول. غادي نديرو معاها لافاش كيغي اولا هذاك لو فرomاج بلون اللي درتو في الكفته، ممكن تعاودوا تستعملوه حتى في البطاطا وتمعكوها، وخاص تمعكوها ما حدها سخونه. ممكن تديروا الملحه والابزار، ممكن ديروا قزبور، ممكن ديروا اي منسمات نتوما كتبغيوهم. صافي وغادي نبداو نمعكوها دابا ما حدها سخونه باش تعاوننا دغيا كتتمعك. فوالا كما قلت لكم درت انا مليحه والابزار، ومن بعد ما معكناها كتولي على هذا الشكل. فوالا كتولي كامله بحال اون بوري، ولكن ناقصها غير شي شويه د الحليب. حنا كنخليوها هكا ما نديرولهاش الحليب حيت ما بغيناهاش جاريه. انا كما قلت لكم غادي نديرهم في هادو ديال الطين بحال اللي كنديرو باستيشو. مي اللي كان غادي يستعمل اللي غادي يستعمل المول ديال الكراتان الكبير ياخدو ويدير لا كونتيتي كامله ديال البطاطا وعادي يدير فوقها الكفته. انا غادي ندير هذا، دونك غادي ندهنو بالزبده، ومورها درت هذيك البطاطا و حاولت انني نثبتها مزيان فيه مور ما دهنتو مزيان بالزبده. دابا غادي نبدا نحط عاوتاني الكفته اللي عندي صافي، وغنبدا نقادها حتى تجي تغطي ليا هذيك البطاطا كامله. انا هاد لا كونتيتي اللي درت خرجت لي جوج، دونك جوج درت 3 ديال الحبات البطاطا خرجوا ليا جوج 3 كبار. دونك اللي غادي يدير داك المول ديال الكراتان وعنده كبير يحاول يزيد شويه في لا كونتيتي اللي عنده. صافي كما كتشوفوا هنا غطيت ديك البطاطا. دابا غادي نحاول ندير مطيشه دي زيغانديل، ولا تقطعوها على شكل اللي بغيتو، ماشي بالضروره دي زيغانديل، ممكن ديروها شرائح طويولين وتحطوها هكا مدوره، المهم بشكل اللي بغيتو. صافي غادي نحطو مطيشه وغادي ندخلوه للفران طيب لينا شويه ديك مطيشه، ونعاودو نخرجوه نديرو له الفرomاج غابي ونعاودو ندخلوه غير يذوب داك الفرomاج ونخرجوه. وكما كتشوفوا هي ديك مطيشه طابت. دابا غنعاود ندير الفرomاج وندخلو غير يتصهد الفرomاج ونخرجو. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في فيديو اخر، في امان الله وحفظه ورعايته. السلام عليكم.